من بعد ما شفنا كيفاش نديرو لي زانيماسيون لي ترانزيسيون وكيفاش انسيرينا واحد نوفو تيم اللي نخدمو عليه ديال سكولير. دابا غادي نشوفو كيفاش ناجوتيو لو صوت ديالنا ولكن بواحد لا فاصون اللي تمشي الياتوار. هانتوما ديابوراما، هنايا كاينه فيشي accueil insertion création transition animation diaporama. هادي ديابوراما. غنمشيو configurer le diaporama, masquer le diaporama, vérifier le minutage, enregistrer le diaporama. غنمشيو enregistrer le diaporama. Commencer l'enregistrement au début. On clique sur commencer l'enregistrement au début. Démarrer l'enregistrement. Démarrer l'enregistrement. Une fois on clique sur démarrer l'enregistrement, il va enregistrer لنا الصوت ديالنا. هانتوما كيما كتشوفوا هما لي ترانزيسيون les animations, les transitions de كيبانو. Les animations هما اللي à propos les textes و les transitions l'arrière-plan ولا l'image. كيما كتشوفوا دابا راه كيسجل. هانتوما كيسجل ولا بغيت نبقى نشرح وانا كنسجل كاين واحد لابار هنايا لتحت، ها هي فيها بوينتور لازر ستيلي سورلينيور. نقدر نختار اللون اللي بغيت، مثلا روج، باش نشرح بيه. مثلا ستيلي، مثلا غنبدا نشرح ونأونتوغي نختار الروج ونبدا ندور كيف ما بغيت وانا كنشرح، ولا ندير واحد بوينتور لازر نبدا باش لي زونفون. هنايا كاينه لاكوم مسحبه هادو البوينتور لازر باش الدراري يتبعوا معايا وانا كنشرح. اما بالنسبه هاد سورلينيور باش نسوليني شي بارتي انا بغيتها، نختار اللون اللي بغيت فيها. نفاستي هادشي بلاكم. وباش نكمل دابا انا كنشرح في هادي ماردي 30 مارس 2020 كومبليمون دوبجي ديريكت وهو كيسجل. الا بغيت واحد الوقيته نحبس نقدر نحبس، نقدر ندير بوز بما رجعت افكاري ونعاود ندير غوبروندر لونغيسترمون. وباش نباسي دوبل كليك بوغ باسي من ديابوراما ديابوزيتيف ديابوزيتيف. ها هما لي زانيماسيون اللي كنا ابليكينا، ها هما كيبانو وانا كنشرح. لو complément d'objet se distingue du complément circonstanciel par le fait que sa place est généralement fixe وهو كي enregistre ليا le son ديالي d'une façon aléatoire. Et maintenant سالينا l'enregistrement ديال الصوت. ها هو نقدروا نسمعوا كاع هذا نقدروا نسمعوا كاع الصوت ديالنا في الديابوراما ولا بريزونطاسيون كامله. المهم دابا غنوريكم كيفاش انغيستريو هاد لو فيشي. غنوريستريوه d'une façon ou bien
غنenregistrيو فيديو، غنديرو اكسبورتي، ما غنديروش انregistrي سو ما غنديروهاش، غنديرو اكسبورتي. عندنا اكسبورتي غيعطينا بزاف ديال لي شوا، ولكن حنا غنديرو كريي اون فيديو، غادي نديرو كريي اون فيديو كاليتي توجور سوبيريور، نحطو كاليتي سوبيريور ونديرو créer la vidéo. هنايا seconde utiliser le minutage et les narrations enregistrées. هنا seconde passer sur chaque diapositive. يعني ملي كنساليو الهضرة واحد 5 secondes في ديابو، كل شاك ديابو غادي يدوز بواحد 5 secondes. نتوما ديك الساعة سا ديبون كيفاش بغيتو الكور ديالكم غتحكموا فيه. créer la vidéo، غنكليكي على créer la vidéo. من بعد غيعطيني فين بغيت نحطها، ندير بيرو ولا في دوكيومون ولا في فيديو، وندير بي بي سي او تي كومبليمون فيديو باغ اكزومبل، وندير انregistré. كيف ما كتشوفوا ها هو غيكون في البيرو اللي هو هذا. من بعد مني غادي نحولو واحد الفورما اللي عندكم في البيسي اللي كتقرا، غادي ندير ouvrir avec lecteur Windows Media. يعني le fichier en cours de convertir، يعني ما باقي ما كانش لا conversion ديالو. il faut غيسالي غادي يتحل لينا عادي بلي زيماج بالصون ديالو بلي زانيماسيون درنا، غيكون بحال اون فيديو بريزونطاسيون كور فيديو. كيف ما كتشوفوا لا بغينا نسدو هاد لا بريزونطاسيون غيعطينا cette présentation est actuellement en cours d'exportation au format vidéo. Si vous fermez cette présentation, toutes ces exportations en auto seront annulées. Voulez-vous quand même fermer cette présentation؟ نقولوا لا، هو حيت قال لنا راه باقي في الاكسبورطاسيون. هانتوما كما كتشوفوا هنايا كرياسيون دو لا فيديو هي لتحت، شوفوا الا باقي الشريطه خاصها تكمل كامله باش تكمل الاكسبورطاسيون باش يتحول لون فيديو. داكشي علاش حنا غنديرو نو وغنفيرميو وغنخليوه اون فوا غيسالي غادي تقرا لينا سو فورما ديال اون فيديو و سا برون دو طون. ما عليكم غير شويه بالصبر، ومن بعد ان شاء الله لا بريزونطاسيون لو كور ديالكم غيكون واجد. ميرسي.